هذا وديتي مغارين اللي داسني الزيف غدو دامات الخطاره بيانت عرفتي تصرات اختي ساعه زيدو انا العلامه اللي تصور الدويغر داين علامات الخطر كيفاش دا فيديو ساعه نايك باش يشموا ضوي فوق الصدرات فولكي هلا سعيدان التخوت التبصخ مغريوين ولا تفرخي اللي موت فوق غسان اي اختي داري لا وغنبو غاير وصالح في متناول الاطفال تفرخي ولا يفرخان المهم نور تكمل كلام شكون ديال شي الزمان اللي غير ضريميا راك زيدو انا شكون اللي مو يبري الناق يخصها تعيبتي مغارينيه علاش اشكون السنه تصلح مغارب راه يصلح المجتمع كله الروتين اليومي هذه ماشي حيله كي بعدا الصغيري التحضيري هذه التشكيله ديال الاستاذ تبيتناك واش كتبان لكم الهمزه فوق الالف قولوا وقت بين الصبور ويا الله يساق التبيان صباحيه الدوزيم اما الهمزه نكون استيقانه غيله الله يرحمه هذا الاستاذ تان راه تصاق كذا الفنيد اللي ما كان سويتنا هاك كيس مسكان هو هذا المرض ماشي زراشتنا فوق غير انت مسكين انا راس تنزل غا الصادنيت في سبيل الله هاد الشكار تفرخين اللي غيتعلم منين مانيش انت سير مقراج غير ماريو هذا ودي ربي السلام دغوا 2020 هذا دوريمون دي فرخان هذا تعلم منك تنزتميك الشغل رجاء في الله هذا هو الدري واش الفلوس اللي اختانا هذا هو الدري هايف العاده يباسي الفرضي الناس وراه ديك الما بلا يركز اللي شكش منين فوقيه السروال والله ودي غير مكافر هذو 20 ديال تكشف اشكون ماني غير تكاو يسبوس هاد لي زرينات الجار وراس في الماني يغوص ما كيستكاو 2020 باي باي الزلط الله يعاود زعما كي بعدا الزلط شحال هذا اللي يقاول غير اروح السوا غلب هذيك باب اروح تبكيس خسر واس البريز مونينيكس الحب الحقيقي اللي صحان غير كاين دونيت هو وين الزلط المغاربه هاني وسر نبضو يمكنش اصاحبي السنه هي اختي ملي اختي غدو تسنم هادي غويد ولا خصو كيس غران بنو ولا نزدا ولا نخدم هاديك كيسنا حتى نمت هو ما كاين غير كي اتخلص القبر يتخسر بزاف مزيد يرباو دي مضافه غالي بغينا نيك لينا الشوطي ما نغرض اقدر يمكن تلقى السبب غير غنموت إيه من الحال غافله غير زري الحديد هادي مليار غير نروي ونعيش شقا نعيش شقا صغار نحلو في غيلا هاكي الشي هنا الحال هاكي تشتكي عام الحبس وغير بومحد اللي خديتنا غير طفال 5 سنين بومحد المغرب تبعت حتى 5 سنين يخصها لي بعدا ديك المسلمين باش داركي لي امال غير كاين دونيت واني غادو هو 2020 وتنقبل هاكي 20 دابا غير المشاكل اللي عتبوا يدوزوا الطرقات ديال 20 عام من المعتقلين 20 ديال المساس يعيش الفقير 20 عام من كاس العالم الماركي ضد مربوع هذا هو اللي حصل يا ودي بلاش انسانه سعيده بلاش اش قلت لك كرا انسانه ولا سعيده رسلت السنه كيف نبرا هي صبغه يجي الشعر سوت السعيده كيف 60 بزاف وين لاسونس عباره عن انسان بدائي يشلي المحل المكياج وراني يسير فلا بلا مغلق من اجل صلاه الجمعه القرص كيدو ودي هنايا والفا الزاداش راه دوهان ياف يسهل لي المشاكل كله تعلق غير في الصمطه يا ربي السلام حاشاكم اودي تو نزين شي متسلك ودار مجاوره زولا حسماهم نضرب ربي تبارك وتعالى هادو ريكو غنبوس زودي سمنت التوريست حبوله الجرط واه اديش كش مربى سكواس 2970 سنه هذا الخير سكواس وليدي كان ما غويتش قال ايوا حتى كنا نسكر مابوني شويه القناه باش تفتو باش حتى كنا نتحرك شويه الله يهديكم الله يهديكم نضرب ربا غير كيفوت هادو النكار ديال نشيب نخلو زو ديال جده اساس الناس كله خصنا نايره غا اني غلي باك ني غاسيتني فنزا بالك اودي بالك